دابا غادي ندوزو ان شاء الله للمساله ديال، المهم راه شفت معكم دابا نيت les inéquations، donc غادي ندوزو دابا les intervalles نذكروا بهم، حيت les intervalles كنحتاجوهم presque في كلشي. Les domaines de définition كنحتاجوهم في الا بغينا نشوفوا f prime، يعني ندرسوها، بغينا ندرسو f seconde، راه presque كلشي. يعني ما كنتيش كتعرف les intervalles ولا كيفاش تتعامل معاهم ولا les ensembles، راه مشكل. Donc نبداو. اول حاجه غادي نبغي نعرفها معكم هي انه عندي جوج ديال الحوايج كنتعامل معاهم في les ensembles اللي مهمين. عندي ما يسمى عندي l'intersection وعندي la réunion. L'intersection كتكون كنرمزو ليها بهذا الشكل هذا، و la réunion العكس ديالها بهذه الطريقه هذه. L'intersection هي فاش كتكون عندي واحد l'ensemble A وواحد l'ensemble B، وهاد A عندها des éléments و B عندها des éléments. كيخص هاد les éléments باش تكون عندي l'intersection خاص يكون appartient à A et appartient à B، يكون فيهم بجوجهم ضروري. اما في la réunion يكون يا في A يا في B، راه c'est pas grave، يعني يكون غير في A راه مزيان، كان في B راه مزيان، كان فيهم بجوج راه مزيان. توضح لكم الفكره اكثر. فاش كنقول une intersection ديما كنقول et، donc l'élément خاص يكون هنا وهنا وهنا على حسب شحال من intersection درت اولا وا. فاش كنقول réunion كنقول ou، يعني يا هنا يا هنا، يعني او يا هنا يا هنا يا فيهم بجوج مزيان. الخير الخير هذاك الا كانوا بجوج مزيان. Donc نعطيو واحد l'exemple بسيط باش توضح لكم الفكره. مثلا عندي واحد l'ensemble هي واحد جوج ثلاثة ربعة، مثلا واحد l'ensemble هي جوج ربعة خمسة مثلا، OK. Donc باش تكون عندي l'intersection ديالهم هادي inter هادي خاص les éléments يكونوا بجوج. Donc l'intersection ديالهم égale شنو؟ واش واحد كاينه هنا، واش كاينه هنا؟ لا، donc ما نكتبهاش، خاص تكون فيهم بجوج. جوج وربعة. Oui، جوج وربعة. لا. جوج واش كاينه هنا؟ كاينه هنا وكاينه هنا، donc نكتبها. ثلاثة كاينه هنا، واش كاينه هنا؟ لا، donc ما نكتبهاش. ربعة كاينه هنا وكاينه هنا، donc نكتبها. صافي، خمسة كاينه تما، donc automatiquement غادي يكون الجواب هو 2 4، صافي في l'intersection. الا جينا لنفس المثال، نفس المثال 1 2 3 4 مع 2 4 5 وعندي la réunion. هنا قلنا تكون هي في وحده منهم مرحبا، ولا فيهم بجوج ماشي مشكل. Donc غادي يكون عندي هنا la réunion هي واحد كاينه هنا، واش كاينه هنا؟ لا، ولكن كاينه، المهم غادي نكتبها حيتاش كاينه. جوج كاينه هنا وهنا غنكتبها. ثلاثة كاينه هنا وما كايناش هنا غادي نكتبها حيتاش كاينه في وحده منهم. ربعة la même chose فيهم بجوج، و 5 حتى هي، donc غادي نكتب كلشي. C'est bon. واش غنكتب zéro؟ لا، حيتاش ما كايناش. ستة وحده، ستة ما كايناش، et cetera. Donc واش l'idée واضحه بالنسبه لهاد la base هادي؟ Donc les domaines de définition، هاد les domaines de définition اول question في les fonctions، ما يمكنش حيدها لك الطبيب كما تيقولوا. Donc هي فقط مجموعه من les conditions. ولا شنو هي اصلا domaine de définition؟ هي انه علاش كاينه اصلا، حيتاش عندنا بعض المحرمات في ال maths. من المحرمات انك تكتب zéro في المقام مثلا، من المحرمات انك شي racine تلقى فيها ناقص شي حاجه، من المحرمات par exemple ln تلقى فيها حتى هي شي حاجه négative ولا تلقى فيها zéro. Donc puisque كاينين شي حويجات ما يمكنش ديرهم في ال maths اولا ما كاينينش نهائيا في ال maths، داكشي باش كنقولوا واحد f de x كيخص واحد le domaine فين هي définie وفين هي existe اصلا. داكشي باش كنحسبوا le domaine de définition d'une fonction مثلا. مزيان. Donc دابا غادي نسيتي معكم هنايا يعني les conditions، حيتاش puisque كاين محرمات donc كاينين des conditions باش نكون على حق، OK. وغنشوفوهم كل وحده نشوفو فيها des exemples et cetera. اول حاجه فاش كتكون عندي واحد الحاجه ولا واحد la fonction مثلا، sais pas، نبقاو نيت في المعنى ديال les fonctions، f 1 de x مثلا كتكتب عندي على شكل عندي واحد ال polynôme الفوق. Polynôme هي شي حاجه يعني عندك x à la puissance n، je sais pas، a x à la puissance n plus b x à la puissance n moins 1 et cetera، تكون quel que soit le degré ديالها ولا اي حاجه. المهم polynôme عاديه sur مثلا polynôme نسميها Q de x. بطبيعه الحال P de x مختلفه على Q de x. Donc هنا عندي واحد la condition كتقول انه ضروري هاد Q de x تكون différent de zéro. OK، ضروري داكشي اللي في المقام ما عمرو يكون كيساوي zéro، صافي. Donc نشوف واحد المثال بسيط، انه مثلا غنقول لك مثلا غنعطيك واحد f de x égale 2x au carré moins 4 sur sais pas 2x مثلا ولا 2x plus 1 مثلا. وعلاش مثلا؟ ها علاش كاين فعلا داكشي اللي شفنا في les équations، هانتوما تشوفوا par la suite. عقلوا معايا، ديما فاش تبغي تقاد ال domaine de définition، قبل ما تقرا كاع la fonction، قبل ما تقرا حتى شي حاجه، كتب هاد المساله هادي، ما عمرك تنسى la rédaction DDF. كنديرو المعقوفه، كنحلوها، كنكتبو ديما x appartenant à R tel que. هاد tel que هي بحيث، اولا كنقول راه هنا جايين les conditions، وهنا كنكتب les conditions ديالي اللي كنشوف اللي غنوريهم لكم هنا. OK، donc مزيان، هذه هي الطريقه باش كنحسب ال DDF ديما. Donc هنا الا جينا المثال ديالنا، DDF égale x appartenant à R tel que. La condition اللي عندي هنا هي انه عندي واحد المقام، donc داكشي اللي تحت المقام خاص يكون différent de zéro، وهادشي اللي كنكتب 2x plus 1 différent de zéro. كيفاش غنعرف هادي فين différent de zéro؟ غنقدر نحلها عادي، يعني كنخدم بنفس الطريقه، x appartenant à R، بحال كنخدم égal، بحال بحال، يعني ما كاينش مشكل هنا. Donc 2x différent، غنتجي لهنا de moins 1، D de f égale x appartenant à R tel que، غنقسم هنا على جوج ونقسم هنا على جوج، donc x différent de moins 1 sur 2. ولا كيف ما شفنا في الحل ديال المعادلات، انه الا كانت عندي هادي، donc automatiquement x هي moins b sur a، donc moins b sur a، صافي. هنا راه قديت la condition ديالي، وهنا غتردوا معايا البال، راه قلت لكم دابا انا كنشوف معكم les intervalles وكنشوف معكم en même temps كنشوف ال domaine de définition en même temps les intervalles. هنا عندي بزاف ديال الطرق باش نكتب، بزاف ديال الطرق باش نكتب، بمعنى انه غادي نقدر نقول ال domaine de définition هو R المجموعه الكبيره، ولكن محروم من moins un sur deux. كيفاش كنعبر عليها؟ كندير هاد الشريطه هادي اللي كتكون بحال هكا، بحال شي anti-slash صغيره. ما كنديروش moins هكا، لا، كنديرو anti-slash، بمعنى محروم من، وكندير المعقوفه وكنكتب les éléments ولا l'élément اللي عندي ما خاصوش ينتمي ل R، حيت هنا راه x appartient ل R كامله، غير محروم من هاد l'élément الصغير. Donc كنكتبها بهاد الطريقه هادي وكنكتب l'élément moins un sur deux، وهكا كنعبر على ال domaine de définition انه هو R محروم، انه ما خاصش يكون كيساوي هاد x moins un sur deux. Voilà، donc voilà. اولا غادي نقدر نعبر عليها بطريقه اخرى، حيتاش R شنو هي؟ وغتشوفوا معايا بزاف هادي، حيتاش نبقاو نخدموا بها باش ما عمرنا نتلفوا الا كانوا عندنا بزاف ديال les conditions. نحط هنا zéro، R هي من moins l'infini plus l'infini، وعندي هنا moins un sur deux حيتاش négatif. Donc هادي كاملها bien sûr هي R، ولكن محروم من هادي، هادي ما خاصهاش تدخل. Donc اش كيشط ليا؟ كتشط ليا هاد الجهه وكتشط ليا هاد الجهه من غير moins un sur deux، صافي. اذا ممكن نعبر عليها بهاد الطريقه هادي، يعني moins un sur deux ما كايناش، نقدر نعبر عليها بان D de f هي من moins l'infini ل moins un sur deux، وهي عاوتاني من moins un sur deux حتى ل plus l'infini، ولكن moins un sur deux ما خاصهاش تدخل. Donc غنحيدها من هنا، نحل ونحل من هنا، وكندير بيناتهم كيف ما شرحت لكم قبيله la réunion، انه راه كاين هاد l'intervalle كاملو، ولكن بيناتهم واحد الفجوه، que ce soit élément ولا intervalle اخر ما كيهمناش. C'est bon، المثال واضح. راه كنحاول نمشي دقه دقه، حيت هادشي انا عارفه بلي هادشي هو اللي كيشكل مشكل، راه هادشي راه كيلقاو فيه التلاميذ مشاكل كبيره، وهادشي هو اللي كيبقى يتعاود في كل شيء. Donc ما شديتيش هادشي راه غادي هادشي غيطرح لك مشاكل. شفنا l'exemple الاول ديال انه كتكون عندي سميتو، غنشوفو des exemples اخرين بطبيعه الحال. الحاجه الثانيه اللي راه وريتها لكم حتى هي، مثلا عندي واحد، ولا نحيد كاع انا هاد les f، ما كاين ماشي بالضروره، المهم عندنا les exemples، صافي. هنا غادي ناخذ واحد la racine في وسط منها، نسميه هنا مثلا واحد D de x مثلا، حتى. هي غير واحد ال polynôme مثلا ولا شي عباره، حيت ماشي بالضرورة نلقى هنا polynôme polynôme، المهم ممكن نلقى حوايج اخرين، ولكن المهم انكم تفهموا صافي. من بعد راه les exemples غادي يوضحوا لكم. هنا كتكون عندي واحد la condition ضرورية انها D de x ضروري تكون supérieure ou égale à zéro. ماشي مشكل نلقى racine de zéro حيت هو zéro، c'est pas grave، ولكن ممنوع نلقى شي حاجة négative داخل la racine. وهنا قبل ما نعطيكم مثال غيدينا لواحد الموضوع اللي بزاف ديال الناس كنلاحظ بلي كيلقاو فيه مشكل، هو الفرق ما بين racine de x au carré و racine de x au carré. راه هذا فرق كبير بزاف. نبداو بالاولى، racine de x au carré. هادي راه ال carré راه على la racine، donc اصلا باش تكون عندي هاد الكتابة صحيحه راه c'est sûr بلي هذا supérieur égal à zéro، يعني هادي ما نناقشوهاش حيت منو ال racine كما تنقولوا، منو la racine. Et donc هنا غنقدر نحيد ال racine نيشان حيت ال carré على ال racine بوحدو، donc نيشان égal à zéro égal à x. اما المثال الثاني، اجي نعطيكم واحد المثال بسيط. غادي ناخذ racine de moins deux au carré وغادي ناخذ la racine de deux au carré. حسبوا، هادي هي racine moins deux fois moins deux هي 4، وهادي هي racine de 4، deux fois deux هي 4، جوجهم كيساويو جوج. Donc هنا كنلاحظ بلي عندي جوج ديال x ات كيعطيوني نفس la valeur، وبالتالي راه عندي جوج ديال الحلول صافي في هذه الحالة هذه الثانيه. Donc ما حتى شي حاجة ما ضمناني ليا بلي هاد x اللي هنا بوحدها من غير ال carré انها supérieure ou égale à zéro، حيت لقينا مثلا في هذا المثال انه soit moins deux كتحقق ليا الشرط، soit deux كتحقق ليا الشرط. Donc فاش كنجي ممكن ندير ليها x راه غلط، حيت ممكن تكون moins deux، ممكن تكون deux صافي. Donc هنا الحل اللي عندي هو انه كنخرج la valeur absolue، و la valeur absolue كيعني انه الحل غادي يكون هي يعني la partie الموجبة ولا la partie السالبه من هذه العباره. Donc كيكون الحل يا moins x يا x، c'est bon. Donc ردوا البال، الا كانت ال carré داخل ال racine راه كنخرج la valeur absolue، وإلا كان ال carré على ال racine خارج راه نيشان كندير x صافي. يعني تفاهموا على هذه المساله. Donc هنا نعطيكم عاوتاني واحد المثال هنا، f x f deux égale، غادي نعطيكم مثلا je sais pas، من بعد نجمع لكم هاد les deux كاع ونديرو شي D de f طويله. Donc هنا غادي نديرو مثلا نطبقوا هادشي اللي درنا في les équations plus un مثلا. Donc هنا طلبت منك le domaine de définition، قبل ما قلت لك ما تقراش ال fonction. D de f égale x appartenant à R tel que، وكتب عندك هنا les conditions. Donc هنا كنلاحظ بلي عندي une racine، و la racine خاص ضروري داكشي اللي لداخل ديالها يكون supérieur égal zéro. Donc كنكتبها لداخل كيف ما بغى يكون داك الداخل، يكون فيه القوس، يكون فيه الصفة، يكون المقام، المهم داخل la racine، حيت parfois كنلقى racine في وسط من هادي فيها ال ln، l'expo، المهم الداخل ديالها، c'est bon. الا فهمتي معايا هادشي راه ما عمرك كتلقى مشكل نهائيا. Donc 2 x au carré moins 3 x plus 1 supérieur égal à 0 على حسب ما شفنا في هاد الاسميتو. Donc باش يكون هادشي supérieur égal à 0 خاصني ضروري نحل l'équation هي الاولى. كنجي وكنقول soit 2x au carré moins 3x plus 1 égale à 0، كنخلي هاد D de f وكنخدم صافي. La solution كندير delta égale b carré moins 4 a c، 9 ناقص 8 هي 1. Donc عندي donc كنكتب، المهم باش من داكشي ديال la rédaction كدا غنجيو ليه ان شاء الله من بعد. Donc كنقول بلي راه admet deux solutions x 1 et x 2، moins b plus racine du delta sur 2a ou moins b moins racine du delta sur 2a égal هذه هي 1 وهذه هي 1 sur 2، c'est bon. Donc هنا قلنا هذه راه une inéquation، يلاه شفنا منهم بزاف، ما كنفكرش، كنجي وكندير le tableau de signes وكنرسمو. هذا partie من la rédaction، باش منين جبتي نتا هذاك الحل من غير انك قديتي الطابلو. كنرسم ليه الطابلو بهذه الطريقة هذه، x moins l'infini plus l'infini، كنكتب 2 x au carré moins 3 x plus 1. كنجي الحل ديالي اللي هو الحلول، كنكتب الصغير عاد كنتبعو الكبير. donc 1 sur 2، 1. هانتوما كتلاحظوا بلي راه هادشي اللي شفنا قبيلة ولا دابا deux séances وهذا راه وكنمحنوا راسنا، وهذا هو ولا partie من الجواب. la même chose مع هادشي اللي كنعاودو نشوفو، حيت هادشي اللي جيت وقلت لك كنشرح لك ال domaine de définition، لقيتي راسك رسمت لك الطابلو، شنو هو الطابلو بعدا وعلاش درت هادشي وعلاش كذا، داكشي باش كنحاولوا نبقاو غاديين دقه دقه. وهادشي اللي قلت لكم انه كتلقى بزاف ديال les étudiants في الباك كيفهموا، مثلا هما غيفهموا بلي غيديروا هاد la condition، ولكن كيفاش غيخرج l'intervalle ما يعرفش، الا ما كيعرفش يحل l'équation et cetera. donc هنا فين كتبان الاهميه. donc هنا اشارة a عكس اشارة a، اشارة a، a هي جوج، donc plus moins plus. علاش كنقلب supérieur ou égal؟ ou égal. donc غادي ندخل الحلول. donc عندي هنا الحل هو من moins l'infini اولا نقد، المهم 1 sur 2، وعاوتاني عندي غادي ندخل union 1 plus l'infini. دخلت الحلول حيتاش ou égal، كون كانت strictement غادي نقول غادي نخرج هاد الحلول صافي. وهنا كنجي نيشان وكنقول ليه بلي راه D de f égal، وكنكتب l'intervalle ديالي اللي هو moins l'infini 1 sur 2 union 1 plus l'infini. voilà، وهكا جاوبت على D de f. غادي نجيو وغادي نشوفو الا جمعناهم بجوج. هادي نبغيكم انكم تخدموها وتصيفطوا ليا دغيا، يعني شنو لقيتو. دابا راه يعني انا ما نعرفش la solution واش عندكم صحيحه ولا لا، mais غادي نصحوها ensemble، يعني نقلوها عندكم دابا وقدوها ونشوف غير باش نشوف، حيت انا مازال ما شرحتش لكم هادشي، ممكن تغلطوا mais c'est pas grave. donc غادي نجمع لكم هادو بجوجهم، غادي نجمع لك انه عندك كسر وغنجمع لك la racine. مثلا غندير هكا ديال je sais pas، غندير 3 x moins 2، وغادي نكتب هنا مثلا x plus 1. يلا خدموا ليا D de f ديال هادي، D de f 3 égal، نشوف شنو غديروا وصافي ونشوف التصحيح ديالها. عندكم 2 دقائق، وإلا قدرتوا انكم كاع تصيفطوها ليا في واتساب باش نشوف la rédaction ديالكم ونشوف شنو كتبتو راه مزيان. 2 دقائق وغادي نصحها، غير باش تحركوا شوية ستيلو وتحمقوا دماغكم قبل ما نشوفوا الطريقه. هنا كنبقى نلاحظ عندي كسر، donc عندي انه خاص لتحت يكون différent de zéro، عندي racine donc لداخل خاص يكون supérieur égal zéro، وهكا كنبقى نخدم. donc 3 x moins 2 supérieur égal zéro، وخاص ضروري حيت خاصهم ضروري بجوجهم يتحققوا، donc et بجوجهم خاص يتحققوا، وكنكتب بلي x plus 1 خاص يكون différent de zéro. voilà، donc D de f 3 égal x appartenant à R tel que غادي نخلي ولا نقدر نخدمها غتبقى ممكن انكم تبقاو تخدموا داخل D de f، sinon كتقولوا كتبقاو تخدموا كل وحده بوحدها، كتقول مثلا soit هادي 3 x moins 2 supérieur égal 0 وكتخدمها عادي باش بلا ما تكثر عليك السطوره. هادشي équivalent انه 3 x supérieur égal à 2. اللي عنده مشاكل في les inéquations يتفرج في les vidéos اللي قلت لكم في ال playlist، انه فاش كضرب هنا ناقص وناقص راه كيتقلب الرمز وبزاف ديال الحويجات. donc voilà x supérieur égal dans 2 sur 3. الثانية عندنا x plus 1 différent de 0، alors هادشي équivalent ان x différent de moins 1. مزيان، donc كنكتب les conditions هنا 2 sur 3 et ما ننساش et x différent de moins 1. Très bien. Après دابا هنا كنلاحظ بلي عندي جوج ديال les conditions خاص يتحققوا بجوج. هنا غادي نقدروا نخدموا بزاف ديال الطرق، ولكن انا كنفضل وحده اللي ما عمرك كتلف بها. غتشد الورقة ديال الوسخ، غترسم واحد خطيط بحال هكا، كتكتب هنا moins l'infini، كتكتب plus l'infini، وكتحط ال zéro ديالك ال centre. OK، اشنو هما الارقام اللي خدمت بهم؟ خدمت ب moins 1 و 2 sur 3. اجي نسيتويهم هنا، donc moins un غتجي هنا و 2 sur 3 تقريبا غتجي هنا، ما كيهمش، المهم انني سميتو. وكنبدا نرسم، عندي x خاصها تكون différent de moins 1، donc هادي كنخرجها، donc c'est sûr غادي يكون المجال من جهتها محلول، que ce soit من هاد الجهة ولا الاخرى، ça dépend فين خدمت. وعاد la condition الثانية اللي خاصها تكون محققة انه x خاص يكون supérieur ou égal 2 sur 3. فين هي 2 sur 3؟ هي فين هي supérieur؟ ها plus l'infini، donc خاص يكون هنا، صافي. Donc خاص يكون supérieur égal 2 avec ان 2 sur 3 داخله حيت ou égal، و moins un ما تكونش. فين محققين ليا الشروط بجوج؟ فين، في اش من مجال محققين ليا هاد الشروط بجوج؟ فين؟ 2/3 حتى Exactement. 2/3. Très bien. Donc مثلا كون كان عندي مثلا حاجة هنا ما خاصهاش تكون، مثلا 4 هنا، غادي نقسم المجال، غندير مثلا 2 sur 3 ل 4 وغنحيد 4 وغندير من 4 ل plus l'infini. ولكن هنا اصلا ديك moins راه بعيدة على داك المجال اللي عندي، donc غادي ناخذ 2 sur 3 ل plus l'infini tout simplement، وهذا هادي هي la solution. Donc D de f 3 كاين اللي صيفط ليا يعني حد هنايا، ولكن راه ديما D de f راه خاصك تكتب l'intervalle. Donc الحل هو 2 sur 3 حتى plus l'infini، voilà.